يقول الشاعر: وينشأ ناشئ الفتيان منا على ما كان عوده أبوه. أبوي عيشنا من خير البحر وبأبسط إمكانات الصيد، واليوم اخترت أسخر التطور اللي وصلنا له وأسبر أغوار البحر. في الأعماق أكون إنسان عصامي وأصطاد بنات أفكاري، وكل ما تذكرت أن رزق البلد نحن أولى فيه أقول ما عيب نشتغل في كل مهنة كانت رزق أهلنا يوم من الأيام. ما دمنا نعطي فيها بحب،